حكي أن هند بنت النعمان كانت أحسن نساء زمانها، فوصف للحجاج حسنها فخطبها وبذل لها مالا جزيلا وتزوج بها، وشرط لها عليه بعد الصداق 200,000 درهم ودخل بها، ثم أنها انحدرت معه إلى بلد أبيها المعرة، وكانت هند فصيحة أديبة، فقام بها الحجاج بالمعرة مدة طويلة، ثم إن الحجاج رحل بها إلى العراق فأقامت معه ما شاء الله، ثم دخل عليها في بعض الأيام وهي تنظر في المرآة وتقول: وما هند إلا مهرة عربية سلالة أفراس تحل لها بغل، فإن ولدت فحلا فلله درها، وإن ولدت بغلا فجاء به البغل. فلما سمع الحجاج كلامها انصرف راجعا ولم يدخل عليها، ولم تكن علمت به، فراد الحجاج الطلاق، فأنفد إليها عبد الله بن طاهر، وأنفد لها معه 200,000 درهم والتي كانت لها عليه، وقال: يا ابن طاهر طلقها بكلمتين ولا تزد عليهما. فدخل عبد الله بن طاهر عليها فقال لها: يقول لك أبو محمد الحجاج كنت فبنتي، وهذه 100,000 درهم التي كانت لك قبله. فقالت: اعلم يا ابن طاهر إنا والله كنا فما حمدنا، ثم بنا فما ندمنا، وهذه 100,000 هي لك ببشارتك بخلاصي من كلب ثقيف. ثم بعد ذلك بلغ أمير المؤمنين عبد الملك بن مروان خبرها ووصف له جمالها، فأرسل إليها يخطبها لنفسه، فأرسلت إليه كتابا تقول فيه بعد الثناء عليه: اعلم يا أمير المؤمنين أن الكلب ولغ في الإناء. فلما قرأ عبد الملك بن مروان الكتاب ضحك من قولها، وكتب إليها يقول: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7، إحداهن بالتراب، فغسل الإناء يحل الاستعمال. فلما قرأت كتاب أمير المؤمنين لم يمكنها المخالفة، فكتبت إليه تقول بعد الثناء عليه: اعلم يا أمير المؤمنين أني لا أجري العقد إلا بشرط، فإن قلت ما الشرط؟ أقول أن يقود الحجاج محملي من المعرة إلى بلدتك التي أنت فيها، ويكون ماشيا حافيا بحليته التي كان فيها أولا. فلما قرأ ذلك الكتاب عبد الملك ضحك ضحكا شديدا، وأرسل إلى الحجاج يأمره بذلك. فلما قرأ الحجاج رسالة أمير المؤمنين أجاب ولم يخالف وامتثل الأمر. وأرسل الحجاج إلى هند يأمرها بالتجهز، فتجهزت، وصار الحجاج في موكبه حتى وصل إلى المعرة بلد هند، فركبت في محمل، وركب حولها جواريها وخدمها، فترجل الحجاج وهو حاف، وأخذ بزمام البعير يقودها ويسير بها، فأخذت تهزأ منه وتضحك مع الهيفاء دابتها. ثم إنها قالت لدابتها: يا دابتي اكشفي لي ستار المحمل لنشم رائحة النسيم. فكشفته فوقع وجهها في وجهه فضحكت عليه، فأنشد يقول: فإن تضحكي يا هند يا رب ليلة تركتك فيها كالقباء المفرج. فأجابته تقول: وما نبالي إذا أرواحنا سلمت بما فقدناه من مال ومن نشب، فالمال مكتسب والعز مرتجع، إذا النفوس وقاها الله من عطب. ولم تزل تلعب وتضحك إلى أن قربت من بلد الخليفة، فلما قربت من البلد رمت من يدها دينارا على الأرض وقالت: يا جمال إنه سقط منا درهم فادفعه إلينا. فنظر الحجاج إلى الأرض فلم يرى إلا دينارا، فقال: إنما هو دينار. فقالت: بل درهم. قال: بل دينار. فقالت: الحمد لله الذي سقط منا درهم فعوضنا الله دينارا. فخجل الحجاج وسكت ولم يرد جوابا، ثم دخل بها على عبد الملك بن مروان فتزوج بها، وكان من أمرها ما كان. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لمزيد من العطاء والتألق.